فلكه، خير، احكي لي شكو صاير؟ عنقود، سيارتي عطلت والمصلح يقول لي جيبها باكر، وانا عندي طلعه بيها من الصبح. خابر على فيتر وخيك موجود. مع الاسف، لكان ليش سموني عنقود؟ ليش عنقود؟ لان لامهن كلهن. لعد ليش يسموني فلكه؟ لان من الدوخ ظل تفتر داير ما داير نفسك. دي روح روح جيب لي درنفيس فحص وبلايس وكتر وتيب وسكول اسبانه. لا عنقود، البواري مال البيت ما بيهن شيء. دي روح لا اهفك بلايك. خابر على فيتر واني موجود. لعدان ليش صديقك الكفو؟ لك فلكه، اخويا وضلعي قاعد بالظلمه، ليش؟ عنقود، ضربت الكهرباء ببيتي من الظهر لحد هسه. اخو ما خابرت كهربائي؟ هستوني دا ادق عليه. لك انت تظل فلكه، انا ليش سموني عنقود؟ لان لامهن كلهن. لا، لان محير، مرات اطلع حامض مرات اطلع حلو. زين، هسه شو اسوي؟ دي روح جيب لي درنفيس فحص وبلايس وكتر وتيب وسكول اسبانه. عنقود، ممكن تطلع البواري مال بيتنا من راسك؟ دي روح لا اهفك بلايك وشير. اول مرة خابرك وتتاخر عنقود. لك خير خوي، الصار؟ سيارة عطلت؟ لا. الكهرباء طقت؟ لا. بيتكم احترق؟ هم لا. لعد شكو؟ صاحبتي عافتني. وانت ضايج على مود هاي الشغلة البسيطة، واخيك موجود، ربع ساعة وارجعكم سوا. شلون عنقود؟ انا ليش يسموني عنقود؟ لان مرات حامض ومرات حلو. لا، لان من فوق ضخم وناعم من جوه. حوصيك على شغلات تجيبن واعتبر الموضوع خلصان. حلو، بخور وحرمل. عنقود، البواري مال بيتنا والله ما بيهن شيء. دروح لا اهفك بلايك وشير واعاده نشر. okay، بس لو يعوف البواري، بس لو يعوف البواري. بسكوتة وين بسكوت ما ورج احد. الو، ها عنقود اخوي. لا والله عنقود، عمي انطاك عمره. جايني؟ يلا تعال تعال تعال. لا. من رخصتك خوي، اوقف اوقف، من رخصتك من رخصتك خوي. البقية بحياتك وخاتمه الاحزان. حياتك الباقية اخوي عنقود. خوي، القبر حفرته. عافية. والشادر نصبته. عافية. واللحم فورته. عاشت ايدك. والشاي خدرته. عافية. بس محتاج شغله بسيطة. شنو يا اخوي عنقود؟ درنفيس فحص وبلايس وكتر وتيب وسكول اسباني. ادري عنقود، الشادر دا يخرط ايد الضبه. لا اله الا الله. لا اله الا الله. لا اله الا لا الله. اله الا الله.